السلام عليكم. اليوم جيتكم une recette تاع كيكة بثلاث طبقات، طبقه تاع العجينة وطبقه تاع un flan، une crème، وطبقه تاع le ganache. هنايا المقادير تاع العجينة تاعي. هنايا يليق لي حبه بيض، يليق لي نص كاس زيت تاع لاتاي، وكاس تاع سكر normal، وحده levure والكاكاو والفرينه باش غادي نشمعها. هنا بديت نخلط في الحبة تاع البيض. هنا ما يقدناش مقادير بزاف، حاجة سهلة وخفيفة، فيهاش مقادير بزاف. نجينا comme dessert خفيف، ولا نقدروا même نديوها للضيوف تاعنا ولا حاجة شابه. هنا كما قلت لكم راني خلطت في الحبة تاع البيض، درت الكاس تاع لاتاي تاع sucre normal. نخلطهم bien، نقدروا نخلطوا بال batteur. انا بغيت اليوم ماشي obligé batteur، درتها هكذا بال fouet، c'est tout. نخلط مليح. هنا غادي نزيد نص تاع الكاس زيت، نص كاس لاتاي تاع زيت، ونزيد نكمل التخلاط تاعي. من بعد نزيد الفرينة والكاكاو و la levure. هنايا غادي نغربلهم، نزيد مغرف تاع كاكاو، انا ما لقيتش فرينه بزاف، غادي ندير زوج مغارف، ندير وحده la levure ونزيد مغرف واحد الاخرى تاع فرينه. غادي نغربلهم وابخي نبقى نخلط. غادي نخلطهم كاع حتى ندير كمل la pâte تاعي، تجيني une pâte. هنا كما تشوفوا هاي ثقيلة شوية، ما كيما المسكوتشه ولا حاجة، القوام تاعها كيما المسكوتشه. وهنايا غادي نديرها في ال moule اللي راني دهنته في هذاك ال moule اللي راني درت papier cuisson وراني دهنته في le tour تاعه. ندير فيه la pâte تاعي، نخليها طيب على 150 درجه. انا هنايا هاد ال moule فيه 18 centimètres carrés، 18 18. هنايا باش اللي دير moule كبير يليق لها doubler la quantité. هنا غادي نخليه يطيب فيه هواه، ما يشدناش طياب بزاف بالخبز، parce que غادي تجينا عجينه رقيقه، ما غاديش تجينا غليظة بزاف. هذا غير la couche تحتانيه. غادي ن étaler bien la pâte تاعي. ونديها في ال four على 150 درجه. وهنايا la couche الزوجة تاع la crème. هنايا عندي نص تاع يوطو تاع حليب، هنا غادي ندير نص يوطو حليب. هنا عندي flan vanille اللي يجي في نص يوطو تاع حليب. هنايا هاد ال sachet اللي غنديرها في نص يوطو تاع حليب، نص يوطو حليب مع un sachet تاع flan vanille. هنايا غادي ندير مغرف مايزينا، وغادي نديرهم على النار ونخليهم. يتقالو كيما la crème pâtissière. هنايا من بعد اللي راهي تقالت لي، راني درتها فوق الغاز، راهي تقالت لي. هنايا درت 100 غرام تاع chocolat blanc، تاع الشوكولا البيضاء، وهنايا درت 50 غرام تاع زبدة، 100 غرام تاع chocolat blanc و50 غرام تاع زبدة. هنا ما غادي يذوبوا لي parce que la crème تاعي راهي حامية، راهي سخونة بزاف. غادي نذوبهم كما شفتوها، هي ثقيلة كيما la crème pâtissière. نخلطهم حتى اللي يذوبوا. هنا غادي نخليها تبرد، ومن بعد نخليها تبرد لي شوية. من بعد كنا غادي نديرها فوق la pâte تاعي اللي راهي طابت. غادي نفرسيها فوق la pâte اللي راهي طابت. ملي خليتها بردت عاد فرسيتها، ما خليتهاش بردت كاع، قد لي ولات دافيه، ما ليقش نديروها وهي بزاف حامية. وهنا غادي نديرها في الفريغو حتى اللي غادي تنشف لي، حتى اللي غادي تنشف لي، غادي تنشف بالخف هذه كما ال flan، ما غاديش تدي بزاف الوقت، ما تديش بزاف الوقت. وهنايا راني وجدت انايا الكاناش، راني درت 200 غرام تاع chocolat noir، ذوبته مع 50 سنتيلتر تاع la crème liquide، ودرت قد مغرف تاع صغيرة تاع الزبدة. هنا يعني درتها هي la troisième couche. هنا تاني غادي نيطاليها. نسقمها bien باش يجيني السطح تاعها يجيني bien lisse. غير كيما هكذا نبدا نضرب فيها حتى كاع تسقم لي، ومن بعد نديرها تبرد، نخليها تبرد لي، غادي نخليها شوية نص تاع البرود. وهنايا انا يعني ذوبت شوية chocolat blanc مع chocolat noir، درت 3 حبات، قصري بالحبه، درت 3 حبات chocolat blanc مع حبه تاع chocolat noir باش وليت لي كيما هكا la couleur تاع قهوة. وهنايا انا هذا هو الديكور تاعي المفضل، بالك شوفي بزاف نديره بزاف، يبان لي هو ساهل وهو اللي يجي شباب. ونقدروا نخلوها كيما هكذاك، نخلوها كيما شفتوها، راهي الشوكولا تاعي غاناش راهي brille، نقدروا نخلوها هكاك simple ونديكوروها ب n'importe، كل وحده دير الديكور تاعها كيما تبغي. انا je sais pas نبغي هاد الديكور تاع الميلفاي، يعجبني يجيني ساهل، وما بغيتش نديره بالابيض، درتها هكا بال une couleur تاع شوكولا. هنا درتها في poche، ذوبت كيما قلت لكم chocolat blanc، خلطتها مع chocolat noir، ذوبتهم في bain-marie و درتها في poche. وهنا اللي قلنا نديرو نقصو la poche تاعنا غير شوية رقيقه باش يجونا الخطوط تاعنا يجونا شابين. وهنايا بال cure-dent غادي نشكلها كيما الميلفاي، حاجة سهلة كما قلت لكم، نقدروا نخلوها كي هكذاك بلا والو، ولا كل وحده دير كيما تبغي الديكور الفوقاني، حاجة اختيارية، كل وحده دير اللي يساعدها. هنايا غادي ندير خطوط عكسية. حتى اللي نكملها كاع. يعني كما قلت لكم خليتها بردت شوية، عاد راني نخدم فيها. وهنا غادي نعاود نديرها في فريغو، هنا غادي تشد لي شوية الوقت، تقعد لي 2 سوايع ولا 3 باش تبرد كاع. هنايا في الوسط انايا عاد ما بردتليش، انا خليتها زوج سوايع وما بردتليش بزاف، اللي نخلوها بزاف تبرد. هنايا كيما شفتوا هما les couches تاوعي كيفاش راهم باينين. هنا la couche التحتانيه تاع la pâte، la deuxième هي تاع la crème، la troisième تاع الغاناش. هنايا غادي نقسمها. هنايا نليق خدمي اللي يكون حاد شوية، غادي نبقى نقسم فيها. نلقى chaque fois نقي الخدمي تاعي، نمسحه نقية غاية باش ما نوسخش هذيك la crème الدخلانيه بالشوكولا. هي توسخنا mais évitez شوية. هنايا نمسح الخدمي تاعي ونعاود نقطعها بشوية. غادي نديرها كيما des tranches كيما تاع ال pâtisserie. وهنا هاد الكاطو يجيني شباب بزاف، خفيف وساهل، كما شفتوا ما فيهش المقادير بزاف، يجينا هكا الضياف ولا حاجة مع الحشيه. ها ولا كيفاش جا الكاطو تاعي. ها ولا شفتوا morceau كيما ال pâtisserie كيما اللي يتباع برا، جا شباب و même بنين. غادي نكمل التقسيم تاعه. وهذه هي la recette تاع اليوم، نتمنى ان شاء الله تعجبكم، ونتلاقاو في des recettes واحد اخرين ان شاء الله.